الوحي تبقى منه الرؤى. قيل وما الرؤى يا سيدي الصادق؟ قال أي الأحلام التي تأتي لشيعتي، أي شيعة الإمام علي وشيعة الإمام الحسين. فنتكلم عن الأحلام أنه أي شخص يحلم حلم أو رؤيا فيها شر على آل البيت لا يتكلم بها. إذا رأى رؤيا فيها شر على نفسه تكلم بها عادي، لكن إذا رأى رؤيا فيها آل البيت فيهم شر فلا يتكلم بها ولا ينطق بها ولا حتى يكلم زوجته، لأنها تعتبر والعياذ بالله شرك. أنت تضر آل البيت عندما تأتي بهذه الأحلام التي قد تفسر، رغم أن الله سبحانه وتعالى لن يؤذي آل البيت، وهو لم يجعل هذه البلاد إلا لأنه ينصر آل البيت.